Bon، نقطة نظام، علاش جيتكم؟ كملت صلواتي الكل وجيت باش نتلهي بيكم. راني juste حبيت نقول لكم، صحيح تبدلت في حاجات راني ما تبدلتش فيهم، كيما par exemple كي تهيج عليا برشا عبيد راني نجاوب. مش معناتها ملي انا صارت لي مشكلة راني ما عادش نجاوب. صحيح ما عادش نسب العبيد، ما عادش عندي وقت باش نضيعوا. فما عبيد catégorie نتاعهم ما تسمح ليش باش نوصل نجاوبهم، خاطر مانيش كيف كيف. انا اليوم عامله عمره، عمرتين plus exactement، اول مرة في حياتي، والحمد لله يا ربي، نشكره ونحمده على خاطر وصلت اليوم للبيت ربي. واي نعم تجربه ليا انا، bien sûr تجربه، خاطر عمري ما عملت عمره في حياتي. donc هذه حاجة قربتني للربي وقد قربتني للدين نتاعي، وتعلمت منها برشا حاجات، وحمد لله، وياسر فرحانة على اللي صاير لي. اما apparemment مقلقة برشا عباد، موجه نتاع ميساجات باهين وموجه نتاع ميساجات خايبين. نحب juste نشكر العباد اللي كتبت لي عمره مقبوله، والعباد اللي كاتبه صحيح نقولوا عمره مقبوله، اما كيفاش انت تمشي لبيت ربي واحنا مازلنا ما عملناش عمره؟ j'ai pas compris. معناتها انت لازمك تتعدى قبلي انا، وانا اخر عبد مسلم في الدنيا هذه عندي الحق نمشي نعمل عمره. ماكش مريض انت، لاباس عليك الحمد لله، مخك باهي. يظهر لي بالكلام اللي قلته انت ربي عاقبك انت قبلي انا. الله اكبر، كان جي كلامي غلط راهو ما يذنش توا. الحمد لله، باش نعاود نقص ونمشي نصلي ونعاود نرجع. Donc العمرة راهو ربي كتبها لك، مش هكيكا راهو. Donc كان ربي ما كتبلكش انت العمرة، c'est que انشد روحك سؤالات، صلح حاجات فيك يمكن. العمرة راهي تتكتب للعبد، كل واحد وربي شنو مكتب له. انا مكتب لي باش نعمل عمرتي، انت مازال ما كتبها لكش، استنى شويه، بالكش ربي كتبها لك. اعمل حاجات باهين باش تكتب لك العمرة وتكون مقبوله. سهلة برشا الحكاية راه. اما بال comportement هذا والتخميم هذا والافعال متاعكم والكلام الخايب البذيء اللي تقولوا فيه والسبين، c'est normal ربي ما كتبلكش العمره. انا ما نجيكش في profil ك ونسبك ونقول لك انت شبي ربي مكتب لك عمرتك وانا مش مكتب لي، خاطر انا مش قاعدة نقارن في روحي بحتى حد، نقارن في روحي بروحي قبل وتوا، وفما تبديل كبير برشا والحمد لله يا ربي. حاجة أخرى نحب نقولها لكم اللي هي أنا راني من حقي نعيش كيما نحب ونعمل اللي نحب ونمشي في البلايص اللي نحب عليهم. راهو كي نعيش ما حشيش باش نجي نشاوركم est-ce que نجم نسافر، est-ce que نجم نعمل عمره، est-ce que نتوما راضيين عليا، على خاطر نتوما عندكم عيشتكم وانتوما كل واحد حر في حياته كما انا حره في حياتي. راهو حتى حد ما يحكم فيا، et encore moins انتوما اللي تسبوا وتتكلموا عليا، ما عندكم حتى طرف pouvoir عليا وما عندكم حتى حق عليا. La seule personne اللي تنجم تحاسبني نهار اخر هي ربي، وانتوما ما تعرفوش الاعمال والحاجات اللي انا نعمل فيهم باش تجيو وانتوما تسبوني. حسستوني ماخذين توكيل من عند ربي وانتوما تختاروا شكون يدخل للجنة وشكون يدخل للجهنم. على الماشية هذه راهو مش انا داخله للجهنم، y a plus de chances que يكونوا العباد اللي يبعثوا في المساجات الخايبين. حاجة اخرى زاده حبيت نقولها لكم، اللي بالحق لازم كل واحد يستكفى بروحه، كل واحد يتلهي بروحه، كل واحد ينوي الخير لصاحبه. نقصوا نقصوا نقصوا، بالحق نقصوا، خاطر قلوبكم راهي مرضى وليت. بالحق شوفوا طبيب داوي والقاو حل، على خاطر بالحق راهو ما عادش، بالحق ما عادش عندكم بلاصة في الجنة بالكلام اللي تقولوا فيه والنميمة اللي تعملوا فيها والسبين اللي تقولوا فيه والقوه الكل. C'est que tellement منافقين مع رواحكم، تجيو تسبوا في العباد اللي عاملين الحاجات الباهيين. راهو لازمكم تسيبوا العباد، تخليهم يعيشوا كيما يحبوا. رانا مانيش نستناو في رضا نتاعكم، رضا والدينا يتعدى قبل كل شيء، وربي راضي علينا والحمد لله يا ربي. La preuve هاني عملت القدس وعامله توا مكة والحمد لله يا ربي، ما فماش كيفي pour l'instant. ياسر محلاني وياسر فرحانة بروحي، والحمد لله يا ربي تبدلت. وحاجه اخرى باش نقولها لكم، راهو كنت تستناو باش تراوني انا على الانستغرام غدوه الصباح باش نقعد لابسه الفولاره ومتدينه، راني عمري في حياتي ما كنت متدينه ومنيش اليوم باش نتدين. صحيح نستر روحي وبدلت من عيشتي وبدلت من مخ وبدلت من برشا حاجات. واحد كي يتوب شوية بشويه، step by step. مانيش انا راهو كنت هكا باش نولي هكا نتقلب وباش نولي صلاة وعباده ودين وندخل بعضي. لا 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 لا، الحمد لله، بشوية بشوية في العقل. عمري 38 سنه، مازال عندي حياتي الكل قدامي، ان شاء الله ربي يطول لي فيها حياتي bien sûr، وان شاء الله يسترني وان شاء الله يقويني وان شاء الله نوصل للحاجة هذيا بشوية بشويه. مانيش obligatoire راهو باش نمشي نلبس الفولاره. ونهار اللي نقرر باش نلبس الفولارة ونقعد بيها تو نقرر وحدي ومن غير ما نشاور حتى حد ومن غير ما نستنى حتى حد باش يقول لي اللي عملته غلط ولا صحيح. Donc voilà، مش باش نزيد نكمل نطول عليكم خاطر مخر على الاخر، توا presque il est 6h30 du matin. Conclusion تاع الحكاية ذي الكل، انا مش متغشره راهو حتى طرف، juste حبيت نوصل message ونقول للعباد كل واحد حر في حياته، وحتى حد ما يجي il oblige عبد باش يعمل حاجه. وربي هو اللي يعرف شنو باهي لينا وشنو الخايب لينا، و on a besoin de conseils de chez personne، خاطر قبل ما on conseille عبد لازمنا نشوفوا رواحنا احنا كيفاش. وانا بيدي je ne conseille personne و je déteste quand on me conseille، وما نسمعش الكلام، ما نحبش شكون يقول. ومن الاخر بالكل، نتمنى لكم الكلكم الكلكم بالحق باش تعملوا عمره، خاطر sensation اخرى. وانا ياسر فرحانة خاطر سني في quelques mois، في même pas 6 mois، عملت القدس ومكة، وإن شاء الله نعمل مدينة قبل ما نروح، وقتها نولي نعمل les trois terres saintes اللي هي حاجة ياسر صعيبة. وإذا كان ربي حطني في ثنية ذي ووصلت عملت القدس ومكة ونكمل المدينة، chose qui est très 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 difficile à faire، مش الناس الكل ينجموا يعملوها. وقتها انتم تنشدوا سؤالات بينكم وبين روحكم، مش انا اللي باش ننشد سؤالات بيني وبين روحي. Voilà، no offense، sans rancune بالفرنسي. و voilà، sinon à part ça نتمنى لكم كل الخير، والعباد اللي تحبني نبوسكم برشا برشا، و merci beaucoup على.